السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام جنات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير، يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. البنات بغيت نصايب معكم هنايا شوية ديال سلو، بصراحة غير 1 كيلو ماشي كمية كبيرة. المهم كيلو ديال الدقيق غادي نصايبو سلو معلك بنين من داكشي الرفيع. المهم البنات عندي هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو الاحمر هذا الرقيق هذا، ونص كيلو ديال الكاوكاو الغليظ هذا نص كيلو، يعني كيلو ديال الكاوكاو، مجموع كيلو ديال الكاوكاو. نص درتو رقيق حيت هذا كيكون بنين وتيكون فيه ليدام ديالو، يعني كيكون ميدم شوية. خديت كيلو، خديت نص كيلو من هنا ونص كيلو من الغليظ. عندي هنايا كيلو ونص ديال الدقيق، يعني كيبقى غير كيلو لانه كتحمروا مع التحمار مع التغربيل تيبقى غير الكيلو واقف. انا حمرته في الفران وغربلته، هذا هو الشكل ديالو. عندي هنايا كيلو ديال اللوز خليت منه زلافه باش غادي نسلقو ونزوق به، وعندي هنايا كيلو ديال الزنجبيل. البنات كيف ما شفتوا انا كنطحن بحال هكا اللوز وكاوكاو. انا طحنت هنايا، شوفوا كيكون معلك هكا. علاش كيجي سلو معلك؟ خصو يطحن بحال هكا حتى يطلق الزيت ديالو. ملي غادي انا طحنت هادشي كامل، باقي ليا دابا غير واحد الطحنه ديال اللوز صافي. غادي نجمع هادشي كامل نديرو في العجانه وغادي نجمع هاد السلو وغادي نتلاقاو. البنات انا جبت هنا العجانه ودرت هنا الدقيق ديال اللي محمر وزدت عليه كاس واحد ديال السكر glacé. غادي نغربل هنايا الفوق وغادي نزيد هاد الخليط ديال هذا، غادي هاد الخليط ديال اللوز وكاوكاو وكلشي غنديرو هنا، وغنزيد عليهم هنايا جوج معالق كبار ديال النافع ومعلقة ديال حبه حلاوة، شوية ديال الملحة، واحد جوج معالق كبار ديال القرفه، وغادي نديرهم في العجان يتعجنوا مزيان مزيان. بالنسبة للحلاوه كل واحد على حسب، انا درت غير كاس واحد بركة ديال السكر والزيت حتى نشوف منين نخلط العجينة عاد ديك الساعة نشوف غادي يخصها الزيت ولا لا. بالنسبة للوز راني حاطاه كيتقلى باش غادي نزين وغادي نتلاقاو. البنات ها هو السلو ديالي، شوفوا كي تيجي معلك. باقا ما درتلوش البنات اللوز ديال هذا. شوفوا راه خليت فيه هنايا الطريفات باش كيجي هكا مقرمل، يعني ديك التقرميشه كنبداو ناكلوها كيجي هكا معلك. شوفوا البنات شوفوا، درت فيه غير جوج كيسان، زدت فيه غير جوج كيسان ديال الزيت البلدية باش زعما كملت ليه التخليطه ديالو. ما هو راه داك الزيت ديال اللوز وديال الكاوكاو هما اللي يعني هما اللي صافي ما زدتش من غيرهم. المهم البنات هذا هو السلو ديالي كيجي هكا معلك وزوين. غنخليه دابا يرتاح وعاد نقلبو معكم في طبق التقديم باش تشوفوه في الشكل النهائي. المهم البنات عجبكم la vidéo ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد مني، وبالصحه والراحة. كيجي الصحة البنات بزاف ما فيه.